السلام عليكم ومرحبا بكم في الجزء الجديد من البروجي ديالنا اللي قلنا هو بلوغ بلارافيل او في جي اس. في الجزء السابق كنا درنا واحد المقدمه. في هذا الجزء هذا غادي نشوفوا كيفاش يعني نبداو في البروجي ديالنا. فاول حاجه هي غادي نخدموا باللارافيل كيف قلنا، ولكن يعني مؤخرا تزادت لا فيرسيون التاليه اللي هي الفيرسيون 6. فما كاينش شي تغيير كبير يعني بالنسبه يعني داكشي ديال لي باز، فبقى هو باستثناء شي حوايج بحال هيلبرز يعني دي كلاس بحال STR والاوت يعني وكيفاش تزيد في جي اس ولا رياكت جي اس. فهذا هما التغييرات اللي وهي تغييرات اللي هي بسيطه غادي نشوفوها في هذا البروجي هذا. فباش تخدم يعني باللارافيل 6 خص تكون عندك على الاقل فيرسيون دو بي اش بي اللي هي 7.2. فهذا ما كان يعني تقريبا بحال الفيرسيون القديمه. مع كيف كتزيد، سواء كتزيد باللارافيل نيو بلوغ يعني كتانستالي عندك كيسميتو الكوموند، ولا كتانستالي الكوموند لارافيل بكومبوزر، ولا الا بغيتي تخدم بالطريقه الاولى العاديه ديال هاد يعني هاد الكوموند العاديه دائما حتى هي بكومبوزر، وكتزيد البروجي ديالك بي اش بي ارتيزان سيرف. فهذا ما كاينش شي حاجه زعما تقريبا اللي شي تغيير كبير. فتقريبا نفس الشيء السابق. فانا زدت واحد البروجي سميتو لارا بلوغ تشانل. فنشوف لارا بلوغ تشانل. فهو هذا يعني اول حاجه غادي نديروها. فاحنا غادي نخدمو بجي اس، فخصنا نزيدوها. فغادي نشوفو غير هنايا في الجافا سكريبت والسي اس اس هنايا في سكافولدين. قلب غير على في جي اس ولا قلب على الجافا سكريبت غادي يجيب لها يعني الجافا سكريبت عند سكافولدين، ولا تبع هاد اليوريل هذا. فهنايا كيقولك كيفاش تزيد في جي اس. فهي ديجا يعني كتجي لارافيل فيها مانتيغري بوتستراب وكتخدم يعني بفي جي اس. وباش تزيدها فدابا زادو هاد كيف كتشوف هنايا في سكافولدين بانه خص ضروري ما يكون عندك واحد الباكيج اللي سميتو لارافيل وي which may be installed using composer، واللي كتانستاليه بكومبوزر. من بعد ما كتانستاليه هاد الكومبوزر هاد الباكيج هذا، فكتحدد باش باغي تخدم. الا كنتي باغي تخدم في جي اس كتقول بي اش بي ارتيزان وي في. كنتي باغي تخدم بالرياكت كتقول بي اش بي ارتيزان وي رياكت، وهو كيانستالي لك كيجينيري اللوجين كيف من قبل والريجستريشن سكافولدين. في الاول يعني غير كتحدد باش غادي تخدم، باش كتجينيري البيسيك سكافولدين. عاد من بعد كتجينيري يعني اللوجين والريجستريشن بهاد الكوموند هادي وصافي. والشي الاخر عادي ما كاينش شي حاجه اللي هي جديده. فهذا هو يعني الجديد، هو انهم فصلوا داروا باكيج خاص سميتو لارافيل وي. هاد لارافيل وي هو اللي كيمكنك تحدد باش باغي تخدم واش برياكت، حيت كانوا هما بزاف اللي كيسولوهم كيقولوا لهم علاش اعتمدتوا على في جي اس وما اعتمدتوش على رياكت جي اس. فهما يعني في الجواب انا كنت شفت الجواب ديال اوتويل يعني السيد تايلور اللي مول لارافيل. فهو اللي كان قال لهم انا على حساب في جي اس فهي يعني اكثر يعني بحال تقول مرينا يعني في الخدمه ديالها، وجات مع لارافيل يعني اكثر من رياكت. وهو كان طلب انا مازال عاقل كنت شفت داك الجواب ديالو. قال لهم الا كاين شي واحد اللي هو خبير في رياكت جي اس وبغى يعني يزيد يديفلوبي ان لارافيل تولي تعتمد حتى على رياكت بطريقه كيف معتمد على في جي اس، قال لهم مرحبا. ولكني ما كاين حتى شي واحد اللي حط شي اقتراحات، حيت هو كما كيقول فهو كيقولك هو ماشي اختصاصي لا في الرياكت ولا في في جي اس. فهو الاختصاص ديالو فقط في بي اش بي وما جا وراه.
المهم الغرض ديالنا ماشي هو هذا، فحنا قلنا غادي نبداو اول حاجه نانستاليو هذا الباكيج هذا. فانا غادي تجي يعني تفتح الدوسي يعني ديالك البروجي ديالك في لانفيت كوموند، وغادي دير هاد الكوموند هادي، وانا غادي نوقف على ما دوز ونعاود نرجع. فمن بعد ما داز غادي نديرو دابا قلنا غادي نجينيراو يعني لي باز ديال Vue.js، فهي ديجا تانستالات. دابا خصنا نديرو npm install باش نانستاليو الموديولز ديالنا، وعاد من بعد نديرو npm run live باش كومبيليو كلشي. فغادي نوقف عاوتاني حيت داكشي يعني كياخد وقت كبير، داكشي علاش انا كنوقف باش ما نبقاش كنعاينو حتى يعني يدوز، خصوصا ان الكونيكسيون هاد اليماز ديال اتصالات المغرب غير الله يعطينا الصبر وصافي. فغادي نوقف واحد شويه ونعاود نرجع. فكيف قلنا فكنديرو npm install. فاش شنو الدور ديال داك npm install؟ غير باش كنانستالي الموديولز ديالي. فإلا جيتي لهنايا غادي تلقى النود موديولز تزادو عندكم هادو في الدوسي هذا اللي فيه كاع لي باكيج اللي غادي نحتاجو. من بعد اسيدي قالك ملي دير npm install كدير npm run div. فغادي تجي لهنايا دائما في البروجي ديالك غدير npm run div، فكتكومبيلي كاع لي فيشي اللي عندك فيشي واحد. فشنو الدور ديال npm run div؟ فهي كتاكزيكوتي لك يعني كتجمع لك كاع لي فيشي ديالك سواء الجافا سكريبت او لا سي اس اس، كتجمعهم في فيشي واحد. هاد الفيشي app.css والفيشي اللي هو app.js ففيه كاع لي باكيج ولي فيشي اللي غنحتاجو. فإلا بغيتي تعرف كيفاش يعني هنا في webpack.mix.js فعندي هنايا فين كنجينيري لي فيشي، فكنهزهم من الريسورس كي كتشوف هنا app.js وكنحطهم في public.js. هادو الفيشي جافا سكريبت. بالنسبه للفيشي CSS كنهز الريسورس من app.css وكنحطهم في public.css. إلا جيتي لهنا للريسورس فين عندي الريسورس هنايا يعني في هذا الريسورس SAS. فهنايا غادي تجي app.css فهو كيريكوبيري الفونت فاميلي، كيريكوبيري واحد لي فاريابل اللي كاينين هنايا اللي فيهم غير لي كولور اللي كنحتاجو. كيريكوبيري ايضا بوتستراب، فكيريكوبيري بوتستراب هاد الامبورت. فاش كيريكوبيري هادشي كامل كيجمعو في فيشي واحد، هاد الفيشي هذا وكيجينيريه هنايا. نفس الشيء بالنسبه للاب.js كيريكوبيري كلشي باش غنخدمو بVue.js وما الى ذلك. كاع داكشي اللي غنحتاجو الا جينا لهنا package.json غادي نلقاو كلشي هادو اكسيوس بوتستراب كروس ان جي كويري لارافيل ميكس لوداش. هادشي كاع اللي غيتحتاج كيجمعو في فيشي واحد. فهذا هو الدور ديال هاد npm run div باش نبقاو متبعين دائما شنو كيوقع في البروجي ديالنا. فكندير npm run watch. فالران واتش شنو كدير؟ كتبقى مراقبه لك اي حاجه تزادت في لي فيشي عندك هنا الجافا سكريبت. اي حاجه تزادت فهي يعني اي حاجه تزادت فهي كتزيدها. فهذا هو الدور ديال npm watch. فغادي نعاود نديماري السيرفر حيت انا سديت السيرفر example log channel example docs larablog channel. غادي ندير ماشي npm وانما php artisan serve باش نديماريو السيرفر ديالنا. فهداك npm watch فانا عندي داك لي كوموند كياخدو بزاف الوقت، داكشي علاش كيتعطل. فهو عاد 70 وقريب يكمل. فحنا غادي نديرو غير واحد البتيت
التيست غير باش نعرفو واش Vue.js راه عندنا خدامة. فديجا عندي هنا هاد الكومبوننت هذا، هاد example component هذا اللي هنايا ديجا راه عندي، وهو كيتريكوبيري هنايا في الاب.js. كتشوف ها هو هنايا مريكوبيرينو. نكبرو هاد لابارتي هادي، فهو ديجا كاين هنايا باش كيتزاد في الإيدال اللي عندو، يعني كيتزاد في الديف اللي عندها الإيدال اللي هو اب. في الديف اللي عندها الإيدال اب هي اللي كتاخد هاد الكومبوننت هذا. إلا بغينا نديرو حنا غير واحد التيست باش نعرفو واش كاين ولا مكاينش، فغادي نهز غير من هنا الكومبوننت وغادي نجي غادي نمشي للهوم، وإنما الويلكم. فبالنسبة للأوت فمن بعد غادي نشوفو الأوت، حيت هنايا راه دايرين باش إلا بغيتي تجينيري لوطونتيفيكاسيون مدايرينهاش هنايا. فمن بعد غادي نشوفو الأوت. فدابا غادي يلاه زدنا كيف كتشوف زدنا Vue.js. فدابا غنتيستاو غير واش تزادت اولا متزادتش. فغنجي مثلا هنايا في هاد الفيشي ديال لاباج داكوي. غادي نحيد هادشي اللي كاين هنا، غادي نزيدو الكومبوننت ديالنا اللي سميتو example component، وغنعطيه هادي إيدال اللي هو اب. غادي نحيد هاد كلاس لينكس اللي ندير بها. فدابا السيرفر مديماري، نشوف واش فهادشي راه دايز. فغادي نجي هنايا نديرو اكتواليزي. فإلا ما تبدلت عندك حتى حاجة كليكي دير كونترول F5 باش تعرف واش كاين شي ايرور ولا مكاينش. فاش حتى شي تغير مكاين يعني متزادش عندي، خص هنايا يتافيشا الكومبوننت. غادي نشوفو كاين شي ايرور ولا شي حاجة ماشي هاديك. غنشوفو غير في الكونسول شنو كاين، واش الامور على ما يرام. فالامور على ما يرام، مكاين حتى شي حاجه ماشي هي هاديك. فمعرفتش شنو هو المشكله تاهي بالضبط. فهو هنايا في الدوكيومونطاسيون فكدير كونتنت. فديجا راه حنا دايرين الديف عطينا الإيدال اللي هي اب، معرفتش علاش معطاش. فربما غادي نبدل غير هاد الكونتينر حيت ديجا راه عندي هنايا الكونتينر. ديجا هنايا هاد الفول هايت كداك داكشي. المهم كيوقع دي كونفلي ما بين الاخر. نقدرو نجيو حنا كاع نحيدو هادشي كاع من هنا، هادشي كاع من هنا نحيدوه. حيدو كاع الرابل هادي، حيدو هادشي اللي هنايا، نخليو غير البادي هكذا. حيدو تا هاد ستيل معندنا منديرو بيه مغاديش نحتاجوه. حقا نسيت راني مازال مزدتش لي فيشي داكشي علاش معطاني والو. فما تنساش تزيد لي فيشي اللي هما لي فيشي اللي قلنا اللي درنا لهم يعني اللي تكومبيلاو اللي هما الاب.css و الاب.js. فراني نسيت انا مزدتهمش. غدير لينك css، غنزيدو الفيشي ديالنا بعدا الاول اللي هو css. فحيت هما راه عندي في public فغادي نخدم غير بالاسيت. فغادي نديرو هو اوتوماتيكيا يعني كيريكوبيري الفيشي من البابليك css/app.css. فهذا باش نخدمو بوتستراب. فمن بعد غادي نحيدو هادشي، فما غاديش يبقى هنا. غادي نزيدو هنا دابا غير كنتيستيو. من بعد نزيدو لي فيشي ديالنا الفيشي دو باز. فغادي نحيدو هادشي من هنا. غندير سكريبت هنايا، غادي نحيد هادي، وهنايا غادي ندير src. هنايا app.js، وغادي نسد هنايا السكريبت. داكشي علاش معطانيش حيت راني نسيت انا مزدتش لي فيشي. فما تنساش هاد القضيه هادي. فزيد لي فيشي ديالك هنا، وهنايا الفيشي css والفيشي جافا سكريبت. إلا عاودنا درنا اكتواليزي دابا مازال ما كيعطيني حتى شي حاجه، ما عرفتش علاش بالضبط.
درنا كونترول F5 ما كيعطي والو. فهاد الفيشي app.js فما لقاهش. علاش؟ حيت انا راني داير هنا CSS. هاك نتا ربما راك شفتيها فداكشي. علاش؟ فدائما خلي الكونسول ديالك مفتوحه باش الا كانت شي ايرور تلقى الايرور كاينه. فدابا هو example component I am an example component اللي هو هادشي اللي عندنا هنايا. فإلا بغيتي تبدلها كاع دير تيست component غير باش تأكد بأن هادشي راه جاي من هنا. فهو اوتوماتيكيا هو كيدير البيلد الاخر داكشي اللي زدتي وكيتافيشا عندك هنايا. فهذا ما كان في هذا الفيديو هذا. غادي نوقف هنا ونتلاقاو في الفيديو القادم فين غادي نبداو في لا باز دو دوني. فغادي نشوفو كيفاش نزيدو لا باز دو دوني ديالنا ونديرو مع لا كونيكسيون وعاد نديرو يعني نشوفو كيفاش نزيدو لي دوني اللي هما فيك. فنخدمو بفاكتوري باش نزيدو دي دوني اللي هما عشوائيين في انتظار ما نزيدو المعلومات اللي هي حقيقيه فاش نوصلو للكوتي ادمين. فغادي نوقف هنا ونشوفو في الجزء القادم.